أهلا وسهلا فيكم بقناتنا. اليوم وصفتنا سهلة وسريعة وكتير طيبة، كيك اليانسون بطعم ولا أروع. خلونا ندلع كرشنا ونبلش. بنروح على المقادير: 5 بيض، 3 كبايات طحين، 1.5 كباية سكر، كباية حليب، 3/4 كباية زيت، ملعقتين كبار بيكنج باودر، نص ملعقة صغيرة فانيل، ملعقة كبيرة يانسون مطحون، ملعقتين صغار يانسون حب. منزيد البيض، رشة ملح، ومنبلش خفق. بس يصير في عنا رغوة بالبيض منضيف السكر ومنكفي خفق حتى يتضاعف الحجم. هلأ منزيد الزيت، الفانيل، ومنخفقن كتير منيح. هلأ صار لازم نزيد الحليب ومنخفق كتير منيح. منزيد اليانسون الحب واليانسون المطحون ومنخفقن كتير منيح. عملية الخفق تقريبا حوالي 8 دقايق. منزيد البيكنج باودر على الطحين ونخلطن سوا. منزيد الطحين على دفعات ولازم نخلو بالأول. بملعقة أو سباتول منحرك من تحت لفوق حتى ينخلط الطحين مع باقي المكونات. هيك صار الخليط جاهز معنا. بقالب مقاس 24 سنتي مدهون بالزيت أو الزبدة ومرشوش عليه طحين. منضيف الخليط، منحطه بالفرن. أنا كنت محمل الفرن أول ما بلشت شغل على درجة حرارة 180 درجة، بده حوالي 45 دقيقة ل50 دقيقة بالفرن. وهيك صار الكيك جاهز معنا، وألف صحة.